Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم عزيزي، مرحبا بكم درس جديد من دروس تعلم اللغة الفرنسية. اليوم ان شاء الله درس جديد. الا كنتي انت ولا انت اول مرة تشوف القناة ديالي تنقول لك مرحبا بك في القناة ديالي احمد الزنيتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابونا وتفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد. الناس اللي ديجا ابوني ميرسي بوكو على لا كونفيونس ديالكم، لي كومونتير الزوينين اللي توصلوني منكم. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا واحد الدرس اللي هو سبيسيال. علاش؟ غادي ندير لكم تمارين تطبيقيه. فالدرس هذا غادي يكون مراجعه شامله لجميع الدروس اللي شفناهم في لا كومونيكاسيون، جميع الفيديوهات اللي كنت درتكم في لا كومونيكاسيون ديرنييرمون غادي ندير لكم اليوم بحال واحد الريتروسبكتيف ديال شنو شفنا، بحال واحد الفيديو غادي يكون شامل فيه شنو شفنا، ولكن يكونوا سو سون دي زيكزيرسيس ليكم نتوما، يعني نتوما اللي غادي تجاوبوا، نتوما اللي غادي تجاوبوا، غادي تشوف راسك واش شاد شي حاجه ولا لا، حيت هذا هو اخر فيديو في الدروس ديال المبتدئين. ابخي غادي يجيو ان شاء الله دروس ديال المستوى المتوسط. يعني تكونسونطرا معايا، ركز معايا، جبد اجنده، جبد دفتر، جبد اي حاجه وخرج معايا فاش نطرح السؤال. حاول تخرجوا قبل ما نخرجوا انا، فهمتوني؟ وبقاو مكملين في الاخر ديال الفيديو ان شاء الله. غادي يكون تمرين تطبيقي غادي تجاوبوني عليه، تخليوه لي في لي كومونتير، فهمتوني ولا فهمتوش؟ الوغ حاول تكونسونطرا معايا او ماكسيموم باش تشوف راسك واش شاد شي حاجه ولا ما شاداش. وما تنساوش بطبيعه الحال تبارطاجيو لا فيديو مع لا فامي ديالكم، لي زامي ديالكم والونطوراج ديالكم. الوغ غادي نبداو باول حاجه. غادي نعطيكم السؤال، وكل سؤال غادي تكون فيه تقريبا 5 ديال الثواني، حتى 6 ديال الثواني، 7 ديال الثواني، وخصك تجاوب عاد غادي نجاوب انا. تنتمنى ان الفكره تكون بانتكم. الوغ غادي نبداو باول حاجه. مثلا اول سؤال غادي ولا اول جمله غادي نقول لك وغادي انت دير الترجمه ديالها. مثلا الا بغيت نقول انا طالب، انا طالب، انا طالب، الوغ هذيك كيفاش غادي نكتبوها اون فرونسي؟ انا طالب. فوالا غادي نكتبو جو سوي، انا هي جو سوي étudiant. Je suis étudiant. Bravo. Il a بغيت نقول une autre phrase. مثلا عندي سيارة، عندي سيارة. كيفاش غادي نقولها؟ عندي سيارة. كي غادي نقولها؟ الوغ فكروا شوية وكتبوا لي ريبونس، كتبوهم في الدفتر باش تشوفوا راسكم واش شادين شي حاجة ولا لا. وفي الاخر غادي نعطيكم كيف قلت لكم تمرين تطبيقي غادي تخليوه لي في لي كومونتير لي ريبونس ديالو. عندي سيارة، الوغ لا ريبونس هو j'ai une voiture. J'ai une voiture. برافو. إلا بغيت نقول ماذا تريد، ماذا تريد، ماذا تريد، حاولوا تفكروا ماذا تريد. الوغ تنقولوا qu'est-ce que tu veux. Qu'est-ce que tu veux. ولا نقدروا نقولوا tu veux quoi. Tu veux quoi. Tu veux quoi. ماذا تريد. الوغ نقدروا نقولوا qu'est-ce que tu veux ou bien tu veux quoi. إلا بغيت نقول أريد قهوة، أريد قهوة. شو غادي قال لك qu'est-ce que tu veux، غادي تجاوبوا ماذا تريد، غادي تقولوا أريد قهوة. الوغ ركزوا شوية، غادي نقولوا je veux un café. Je veux un café. Bravo. Je veux un café. برافو. عندي ما يتسالكم. إلا بغينا نقولوا عاوتاني جملة أخرى، مثلا نقول لكم هل أنت متاح، زعما واش ما عندك والو، واش ما عندك حتى شي حاجة، بغيتي تسول شي واحد واش ما عندك والو، هل أنت متاح. فكروا. الوغ ركزوا معايا. هل هي est-ce que tu es libre. Est-ce que tu es libre ou bien est-ce que tu es disponible. Est-ce que tu es disponible. Est-ce que tu es disponible. Désolé. Est-ce que tu es disponible. Est-ce que tu es disponible ce soir. هل أنت متاح الليلة. فهمتوا؟ الوغ حاولوا تقيدوا هاد لي كيستيون، هاد لي فراز هادو باش نزيدكم دوطخ فراز ان شاء الله باش نمسح هادشي ونوريكم ان شاء الله جمل اخرى. حاولوا تقيدوا. غادي ندوزو ان شاء الله نديرو جمل اخرى. نكمل بعد هنا عاد نكمل. فوالا ركزوا معايا، نعطيكم الساعه عاوتاني تركزوا معايا. مثلا الا بغيت نقول لك ماذا تفضل، ماذا تفضل، ماذا تفضل، ماذا تفضل.
ركز سهلة. غادي نقولو qu'est-ce que tu préfères. Qu'est-ce que tu préfères. Qu'est-ce que tu préfères. ماذا تفضل. إلا بغيت تقول لوني المفضل الأزرق. لوني المفضل الأزرق. لوني المفضل الأزرق. اللون هو couleur. Couleur c'est un nom féminin. حاولوا تعقلوا ليها. Alors غادي نقول لك ma couleur préférée. Ma couleur préférée est le bleu. Ma couleur préférée est le bleu. Parfait. ما عندي ما يتسالكم. إلا بغيت نقول لك ماذا يجب عليك أن تفعل. ماذا يجب عليك أن تفعل. ماذا يجب عليك أن تفعل. كيفاش غادي نقدروا نقولوها. شنو غادي نقولوا. ماذا يجب عليك أن تفعل. حاولوا تكونسونطراو او ماكسيموم وكتبوها. الوغ ماذا ديما فاش تسمع ماذا عقل مزيان تدخل كيسكو. ما بغيتيش سي با غراف ولكن ديما دخل كيسكو. مثلا هنا غندخلو كيسكو عاوتاني. كيسكو tu dois faire. لاحظتوا ساهل ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. كيسكو tu dois faire. كيسكو tu dois faire. مثلا غادي تقول له يجب ان اذهب. قال لك كيسكو tu dois faire. انت غادي تجاوبو يجب ان اذهب. الوغ كيفاش غادي نقولوها. حاول غير تكونسونطرا معايا وركز. هادو كلهم ديجا درنا هاد الحوايج هادو. الوغ اليوم تندير لكم ريفيزيون جلوبال ديال الحوايج كاع اللي شفناهم. حاولوا غير تركزوا معايا نعطيكم السر او ماكسيموم باش تشوف راسك واش شديتي شي حاجه ولا والو. الوغ غادي يقول لي جو دوا بارتير. يجب ان اغادر ولا يجب ان اذهب. جو دوا الي ولا جو دوا بارتير. بجوجهم صحاح. تنتمنى الفكره تكون بعدكم. حاولوا تقيدوا هاد الحوايج باش نمسحهم ونزيدوا حوايج اخرى ان شاء الله باذن الله. هذا تمرين مهم بالنسبه للمبتدئين. كاع هذوك لي فيديو اللي كنا درنا تقريبا ندير لكم واحد المراجعه شامله ديالهم باش ندوزو ان شاء الله للمستوى المتوسط. كنتي اول مره تشوف هذا الفيديو هذا سي ميو انك ترجع الدروس السابقه. تقريبا كاين 30 فيديو حاول تفرج فيهم. هذوك كلهم مستوى مبتدئ. دابا ان شاء الله غادي النيفو غادي يبدا يصعب. حاول لا تكسر تراجع الحوايج باش تشد لا باز باش تقدر تكمل معنا ان شاء الله باذن الله. الوغ غادي نمسح هادو وغادي نزيدو دوطخ فراز ان شاء الله باذن الله. حاجه وحده اللي تنطلب منكم هي تبارطاجيو لا فيديو مع لي زامي ديالكم مع لا فامي في واتساب في يوتيوب. قلت في يوتيوب فيسبوك هكا ان شاء الله باش تعمل فائده. تنديرو مجهود اللهم يستافد الماكسيموم بوسيبل ديال لي جون. الوغ غادي نزيدكم دوطخ فراز. باغ اكزومبل غادي نقول لك مثلا هل أنت معلم. هل أنت معلم. alors هل أنت معلم. حاولوا تركزوا. برافو. هل هي اسكو. alors نقولوا اسكو tu es حيت هنا بروفيسور تندخل فيها لو فيرب اتر. اسكو tu es professeur. اسكو tu es professeur. إلا بغيتي تجاوب تقول لي لا أنا لست معلم. لا أنا لست معلم. لا أنا لست معلم. ألوغ كي غادي تجاوب غادي تقول بطبيعة الحال نون je ne suis pas professeur. Non je ne suis pas professeur. إلا بغيتي تقول لا أنا لست معلم. أنا دكتور. أنا طبيب. أنا طبيب. لا أنا لست معلم. أنا طبيب. alors كيفاش غادي نقولوا non je ne suis pas professeur mais je suis docteur. mais ولكن je suis docteur. parfait. ما عندي ما يتسالكم. alors est-ce que tu es professeur. non je ne suis pas professeur mais je suis docteur. mais je suis docteur. ركزوا معايا نعطيكم السر. إلا بغيتي تقول لشي واحد هل لديك إخوة. هل لديك إخوة. كي غادي تسولو هل لديك إخوة واش عندك خوتك. كي غادي تسولو حاول تركز معايا. هل لديك إخوة. كي غادي تقول له جوج ديال الطرق. تقول له اسكو
est-ce que مثلا tu as des frères. est-ce que tu as des frères ولا تقول له as-tu des frères. as-tu des frères. est-ce que tu as des frères ولا as-tu des frères. غير لانفيرسون سيجي وتتخدم. اتفقنا. الا بغيتي تقول له دابا سولتي شي واحد قلت له هل لديك اخوه بغى يقول لك نعم عندي. انتبه ما قالكش نعم عندي اخوه، نعم عندي. كي غادي تجاوبني غادي تخدم لي واحد البرونون، يلاه بين لي نشوفك شاد ولا ما شاد والو. نعم عندي، نعم عندي يعني كيفاش غادي نقولوا وي وي j'en ai. فوالا دخلنا برونون اون. وي j'en ai، وي j'en ai. فهمتوا؟ مثلا شي واحد بغيتي تسولو بغيتي تقول له عاوتاني، مثلا بغيتي تسول شي واحد بغيتي تقول له ولا ماشي بالضروره، مثلا بغيتي تقول اريد موعد، مثلا اريد اخذ موعد مع الدكتور. اريد عيطتي مثلا في التليفون شي دكتور وجاوبتك سكرتيره قلت لها بغيت ناخذ موعد مع الدكتور، اريد اخذ موعد مع الدكتور. كيفاش غادي تقول اريد اخذ موعد مع الدكتور؟ كي غادي تقول مثلا غادي تقول je veux ولا je voudrais ياك عقلتو ما عقلتوش. je voudrais prendre rendez-vous بلا un rendez-vous avec le docteur. تزيد السميه ديال الدكتور. je veux prendre rendez-vous avec le docteur. عقلوا على هادو مزيان، نعطيكم السر. حاولوا تقيدوا هادو، غادي نزيدكم دوطخ فراس، حاولوا تقيدوهم، غادي نزيدكم جمل اخرى ان شاء الله باذن الله. حاولوا تقيدوهم باش نزيدكم دوطخ فراس ان شاء الله. تنتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم، حيت نورمالمون هذا مزيان ليكم باش تشوف راسك واش شاد شي حاجه ولا ما شديتي والو. فهمتوا؟ باش تشوف راسك واش شديتي شي حاجه ولا ما شاد والو. غادي نمسح ان شاء الله وركزوا معايا دابا، كتبوا هادشي اللي غادي نملي عليكم دابا. ركز معايا باش تشوف راسك عاوتاني واش شاد ولا ما شادش. تابع معايا دابا. غادي دير بريزونطاسيون ديال راسك انت، بريزونطاسيون ديال راسك. غير انا نقول لك وانت غادي تترجم، انا غادي نقول لك وغادي تترجم انت. غادي تكتب مثلا اول حاجه مرحبا، مرحبا باللغه الفرنسيه. مرحبا، كتب مرحبا، مرحبا. مثلا نكتب معكم اون ميم طون مرحبا. الوغ يا بونجور، بونجور. اقدم نفسي، اقدم نفسي. الوغ كتبها بالفرنسي اقدم نفسي. مرحبا اقدم نفسي. الوغ شنو هي اقدم نفسي؟ تقول لك je me présente، je me présente. Bonjour, je me présente. أقدم نفسي ولا أعرف نفسي. هي أقدم نفسي حسن. أقدم نفسي. أنا، انتبه دابا أنا غادي نقول على سميتي، ولكن أنت غادي دير على سميتك أنت وكنيتك أنت. اتفقنا؟ أنا غادي ندير على سميتي ولكن أنت ما ديرش سميتي، أنا غادي دير سميتك أنت وكنيتك أنت. فاش غادي نوصلوا لحاجة أخرى غادي دير عليك أنت، دابا تتخدم عليك أنت. أنا تنعطيك غير بحال الكبار كيفاش تخدم. جو سوي عماد زنيتي، جو سوي عماد زنيتي. أنت غادي تكتب ما كانش عليا نقول لكم، نسيت، كان خصني نقول لكم بالعربيه وانتم ترجموا. المهم سي با كراف. الوغ ركزوا معايا، مثلا ركزوا معايا، نسيت. جو سوي عماد زنيتي، جو سوي عماد زنيتي. فوالا. الوغ بونجور، جو مو بريزونت، جو سوي عماد زنيتي. عندي 30 سنه، عندي 30 سنه. الوغ انت غادي دير عندي وتكتب 11 السن ديالك. عندي 30 سنة باللغة الفرنسية بطبيعة الحال، باللغة الفرنسية. أتمنى أن كل شيء يكون واضح وظاهر ومهم هذيك الحوايج. عندي 30 سنة. ألوغ غادي نقول لك جي 30 فوالا. أنا مغربي، أنا مغربي، أنا مغربي. انت غادي تقول انا جزائري، انا تونسي، انا لبناني، حيت بزاف ديال الاشخاص وبزاف ديال الاصدقاء من الجزائر تيتابعونا، من لبنان، من مصر، من تونس.
من سوريا، من العراق، كاينين بزاف من العراق هكا، مرحبا بكم. كاينين من السعوديه، كاينين بزاف ديال البلدان العربيه متبعينا، وبزاف ديال الناس من الجاليه المقيمه في اوروبا، في كندا وفي امريكا وفي بزاف ديال الدول. الحمد لله، هذا الحمد لله دليل على اننا تنقدم واحد المحتوى اللي تلقى الاعجاب والاستحسان ديال الناس، والحمد لله هذا فضل من عند الله عز وجل. وكنتمنى انكم تكونوا تستافدوا في لاشين ديالي. مرحبا بكم. الوغ انا مغربي، غادي نقول لك جو سوي ماروكان. جو سوي ماروكان، ياك انا مغربي. اسكن في الدار البيضاء. انت تقدر تقول لي اسكن في وهران، اسكن في القاهره، اسكن في بيروت، اسكن في دمشق، اسكن في بغداد، اسكن في مونريال، اسكن في باريس، اسكن في بروكسل، اسكن. فهمتوا؟ انا قلت لكم على حسب فين تنسكن انا، انت غادي تترجمها لي. الوغ اسكن في الدار البيضاء غادي نقول لك جابيت ا كازا بلانكا. فهمتوا؟ تنتمنى ان الفكره تكون بانت لكم، تنتمنى ان الفكره تكون بانت لكم واضحه. تنسى نشوف واش تيبان لكم كلشي، واش تيبان لكم في السبوره بعدا مزيان. الحمد لله. جابيت ا كازابلانكا، ياك. نزيدو نطولوا ان شاء الله هاد الحوايج اللي تنكتبوا. مثلا غادي نقول لك خدمتي، مثلا عملي، مثلا تنقول لك انا مصمم، ولا انا استاذ، ولا انا. الوغ غادي نقولها لي اون فرونسي، انا مصمم، ولا انا كذا، ولا انا كذا. يعني كي غادي نديروها غادي نقولوا جو سوي par exemple designer. je suis designer. ياك. عندي اخت. اللي عنده اخت واخ غادي يقول عندي اخت واخ. عندي اخ جوج ديال الخوت، عندي 4، عندي 5. مثلا انا الحاله ديالي قلت لك عندي اخت. الوغ كي غادي نديرو لها، انت غادي تكتب على حسب شنو عندك. مثلا غادي نقول لك جي اون، سمحوا لي، عندي هي جي اون سور. فوالا. احب الطبيعه والقراءه والتصوير. مثلا احب الطبيعه والقراءه والتصوير. انت كتب لي شنو تتحب. انا احب الطبيعه والقراءه والتصوير. انت كذلك كتب لي شنو تتحب. انا مثلا احب هذه الاشياء. غادي نقول لك جيم لا ناتور. جيم لا ناتور، virgule. La lecture et la photographie. Voilà. فهمتوا ولا فهمتوش؟ الى اللقاء. alors هي au revoir. فوالا. هذا واحد التكست اللي هو ساهل ديال المبتدئين، اي واحد فيكم يقدر يكتبو. تتمنى انكم تكونوا كتبتوا. حاولوا تكتبوا وتصححوا الا كان عندكم كيلكو فوت. تنتمنى انكم تكونوا استفدتوا. غادي نعطيكم دابا اكزرسيس. هذا الاكزرسيس غادي تخرجوا وغادي تخليوه لي في كومونتير. هاد المراجعه الا عجباتكم نقدر نزيدكم الكماله ديالها. سينون غادي نبداو في الدروس ديال المتوسطين. الا عجباتكم وبانت لكم مزيانه ومفيده وفاتتكم غادي نكمل لكم كماله، حيت كاينين دوطخ كور ولا دوطخ لوسون اللي ما درتكمش فيهم، ما سولتكمش فيهم. سولتكم غروسو مودو، سولتكم صفه عامه على الحوايج اللي درنا الرئيسيين، ولكن كاينين دوطخ اكسبريسيون دوطخ فراز اللي كاينين ما سولتكمش فيهم، حيت ما نقدرش نطول الفيديو اكثر من هكا، راه يجي تقريبا فيه 20 دقيقه. الوغ غادي نعطيكم اكزرسيس. الى عجبكم خليو لي ريبونس ديال لي زيكزرسيس اللي غادي نعطيكم، وكتبوا لي بانكم بغيتوا المراجعه الثانيه ولا فيديو اخر فيه المراجعه. عاد ننطلقوا ان شاء الله للسلسله ديال المتوسطين. يعني تنتمنى منكم حاجه وحده، هي تبارطاجيو لا فيديو في الفيسبوك واتساب وهادشي، وتبارطاجيو لي دوطخ فيديو باش كلشي ان شاء الله يحاول يستافد باش نعرفوا بزاف ديال الناس. الوغ غادي نمسح هادو، غادي نعطيكم الجمل اللي غادي تترجموهم نتوما. الجمل اللي غادي تترجموهم غادي نقولهم لكم شفويا، حاولوا تقيدوهم وديروا لهم الترجمه الله يخليكم باش ان شاء الله نشوفكم واش فهمتوا ولا ما فهمتوش. انا جو سوي سيغ سيغتان انك الا كنتي تتبع الدروس من الاول غادي تفهم ان شاء الله باذن الله. فهمتوا؟ مثلا الا بغينا نقولوا اريد ان اسافر، انا كتبهم لكم بالعربيه. اريد ان اسافر. هذه الجمله الاولى. مثلا الجمله الثانيه نحن اذكياء. الجمله الثالثه
حينما كنت صغير كان عندي العديد من اللعب. حينما كنت صغير كان عندي العديد من اللعب. نزيدكم آخر جملة، مثلا غادي نقول لكم أحب الطبيعة والهدوء. فوالا، أريد أن أسافر، نحن أذكياء، حينما كنت صغير كان عندي العديد من اللعب، أحب الطبيعة والهدوء. هادو 4 فراز حاولوا ديروا لهم تراديكسيون سولون هادوك لي زيكسبرسيون اللي كنتو ديجا تعلمتو في لي فيديو اللي كنت ندير، بلا فاصون اللي كنت وريتكم. بكل بساطه ما كاينش حاجه اللي هي صعيبه، حاولوا تركزوا عليهم. كيف قلت لكم خرجوا هاد ليكزارسيس وكتبوا لي واش بغيتو نزيدكم المراجعه الثانيه باش ندير لكم حوايج اخرين كنا ديجا شفناهم في هاد لي كور اللي دازوا، ولا هاد لي لوسون اللي دازوا. اما اللقاء بكم فيديوهات جايه، نقول لكم السلام عليكم.